عليكم اخوات صالحين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى لكم الخير والتيسير ان شاء الله. بغيت نتكلم اليوم على الاخبار، يعني سمعت شي خبر هكا وما نعرف، الله اعلم. يعني قالوا لك شي عيالات، جوج عيالات الديوانه البلينصار باش يدخلوا الميليجه. قالوا لك شي واحد، الله يستر الله ينجينا، شي مشعوذ، قالوا لك داروا لهم شي حاجة، شي حجاب ولا شي حاجة، الله يستر الله ينجينا ولا ينجيكم ولا ينجي جميع المسلمين الصالحين وجميع العالم الصالح. يعني ماشي ضروري يكون مسلمين ولا ماشي مسلمين، جميعا الصالحين، الناس الصالحين. قالوا لك داروا لهم شي حاجة، قالوا لك راه فاتوا الديوانه ديال المغرب. قال لك الله اعلم كيفاش داروا، قال لك ولكن غادي يردوا الكاميرات يشوفوا كيفاش حتى دخلوا حتى للديوانه اسبانيوليه. قال لك ملي دخلوا الديوانه اسبانيوليه قال لك ما يقدروش يرجعوهم، بغاو يديروا اللجوء. قال لك لحقاش اسبانيا ما كتردش، يعني كتعاون كتساعد. قال لك ما رجعوهمش، ولكن قال لك ملي صوناو الاخر المغرب قالوا لهم راه عندكم تماك شي المشعوذ، يعني كيعاون. ها اللي قالوا لينا هادوك البنات، هادوك العيالات، ها شنو ها شنو ها شنو عاودوا ليهم. يعني باش تشوفوا بحال هاد الغباء، يعني كيشوهوا المغاربة، فهمتوا؟ هاد الشيء تشويه المغاربة، يعني المشعوذين بكثرة، كيكثروا بزاف. ما نعرف كي منين كيجيبوا هذاك الحجوبات ولا هذاك الشيء، ولا حول ولا قوة الا بالله العظيم. هذاك الشيء باش كنقول لكم ما تمشيوش، لا حتى ما كاين الثقة حتى في شي واحد. بغيتو ديروا الرقية ديروها لراسكم، بغيتو يعني واخا تاخذوا غير شي ملحة، الملح وديروه على الاخر، يعني تنواو غير النية، ملحة والرقيه، الكاس ديال الماء على القران حتى يقرا، ديروا راسكم. ما تيقوش ما تيقوش ما تيقوش في اي واحد، يعني هاد الشيء ولا كيخلع. وهداك الشيء باش سمعت برا قالوا لك، يعني الله اعلم هذه الهضرة ديال برا، قالوا لك راه frontera غادي تبلع، قالوا لك حتى واحد 6 شهور هكاك عاد غادي تحل، حتى يشوفوا شي حل مناسب، هما تحل كامل يدخلوا باسابورتيات وهداك الشيء. قال لك لحقاش بزاف اللي كيهاجروا من المغرب حتى الميليجه وكيديروا اللجوء وهداك الشيء، فهمتوا؟ وقالت لك يمكن غادي تبلع واحد 6 شهور، ولكن دابا بقات هادوك اللي شراو العيود وهداك الاخر، c'est dommage، لحقاش كاين بزاف د الناس شراو العيود يمشيو يعيدوا مع فاميلتهم. معليش هذاك الشيء كيتعوض، الدنيا مهنية، فين ما غادي يديروا السنة ديال العيد، راه حتى في الدول اوروبية عندهم فيه كيعيدوا، عندهم لحقاش هذوك اللي بغى يدير السنة غادي يديرها وصافي، ماشي شي حاجة. والسلام عليكم، كنتمنى لكم التوفيق. هذه الهضرة سمعتها برا وبغيت نقولها لكم، ما نعرف الصح ولا غلط. قالوا لك راه قالوها حتى في واحد الاخبار، في واحد القنوات، هذاك الشيء كيهضروا عليهم، راه ها شنو ها شنو، هذا الشيء صحيح والله اعلم. وكنتمنى لكم التوفيق. يعني بنادم يحاول يعني ما يخرج بزاف، يعني بنادم المؤمن يعني ما غاديش يشد، بنادم الصالح ما غاديش تشدو، ولكن شي نهار غادي تشدو، غادي يبقاو تماك، خصهم حتى يقطعوا البي، والطياره كتكون غالية، وعاد يرجعوا الميليجه. وهذه غير نصيحة، وحاولوا ما تكتروش بزاف، يعني بنادم المؤمن ما غاديش يصيب، ولكن وحدين اخرين الله اعلم. وكنتمنى لكم التوفيق. هذه غير الهضرة سمعتها، ماشي يعني 100%، ولكن 90%. وكنتمنى لكم التوفيق. نتوما عاود ديروا الاخر ديالكم، البحث ديالكم، وشوفوا كاين بزاف ديال القنوات كتهضر على هاد الشيء. والسلام عليكم.